Hi everyone, welcome to Medicine with Ali's again. راح نكمل مع diabetes medications ونتكلم عن meglitinides. طيب، ايه هم الميجليتينايدز؟ الميجليتينايدز هم ريباجلينايد and ناتيجلينايد. اوكي، ريباجلينايد جاي من كلمة ريبا. اوكي، ريبا. طيب، وبالتالي remember ريباجلينايد. طيب، اوكي. ناتيجلينايد جلينايد جاية من كلمة ايش؟ مش جاية من اي كلمة. ناتيجلينايد هي ناتيجلينايد. You need to memorize it. المهم انه these are the two meglitinides اللي نتكلم عنهم. طيب، الميجليتينايدز بتشتغل ازاي؟ الميجليتينايد شغاله مثل السلفونايل urease. طيب، انما on different receptors. Again, they are just like sulfonyl urease انما on different receptors. وبالتالي we expect انه ممكن يعملوا لي ايش؟ hypoglycemia and weight gain. طيب، ليه؟ لانه بيزودوا الانسولين ريليز. اوكي، وبالتالي اذا what increases insulin release directly هم مين؟ هم الميجليتينايدز اللي هم ريباجلينايد and ناتيجلينايد، والثاني هم مين؟ هم السلفونايد يوريز. اوكي، طيب، اللي بيزودوا كمان الانسولين ريليز هم مين؟ هم جي ال بي 1 ريسبتور اجونست، وكمان مين؟ دي دي بي 4 انهبيتورز. انما هذول التو بيزودوا الجلوكوز ميدييتد انسولين ريليز. اوكي، جلوكوز ميدييتد انسولين ريليز. لو مش فاهمين انا ايش اللي جالس اتكلم عنه، watch the second video on diabetes medications part 2. اوكي، diabetes medications part 2. في الديابيتيز ميديكيشنز بارت 2 حكينا ايش قصه الجلوكوز ميدييتد انسولين ريليز. المهم انه دايركت انسولين ريليز بيحصل مع الميجليتينايدز اند سلفونايل يوريز. طيب، ميجليتينايدز اند سلفونايل يوريز. اوكي، طيب، الميجليتينايدز اللي هو الريباجلينايد and ناتيجلينايد كويس ان هم بيعملوا reduction in the postprandial blood glucose، لكن in general know ان هم insulin releasers and directly they stimulate the insulin release but on different receptors غير عن sulfonylurease receptors. طيب، وبيعملوا لي hypoglycemia and weight gain. طيب، في حاجة اسمها sodium glucose cotransporter 2 inhibitors. Those medications are very essential يا جماعة. طيب، لأن لهم mortality benefit ومهمين في cardiovascular diseases. اوكي، حتى في renal diseases. وبالتالي you need to know these medications. اوكي، ايش قصة الصوديوم جلوكوز كوترانسبورتر 2؟ فين نشوف هذه الريسبتورز؟ لو شاهدتوا فيديو دايوريتكس حتشوفوا ان احنا تكلمنا عن هذه الريسبتور اساسا، وقلنا ان هي موجوده في البي سي تي اللي هي proximal convoluted tubule. طيب، ووظيفتها انها تعمل ري ابزوربشن للجلوكوز في البروكسيمال convoluted tubule تبع الكدني. طيب، اوكي، هذول الانهبيتورز ببساطه يمنعوا الري ابزوربشن اوف جلوكوز في البي سي تي proximal convoluted tubule. And remember guys, they might ask you about this انه فين يشتغلوا الصوديوم جلوكوز كوترانسبورتر؟ شغالين في البي سي تي proximal convoluted tubule of the kidney. طيب، اوكي، اللي بيحصل انه لما تمنع reabsorption of glucose يحصل عندك something we call glycosuria or glucosuria. طيب، glucosuria بيعمل osmotic diuresis، فالبيشنت ممكن يدخل في dehydration، وممكن كمان يدخل في UTI، ويدخل في ايش؟ الفيميل ممكن يدخل في vaginal infections or vaginal candidiasis. طيب، اوكي، والسبب ايه؟ لانه البيشنتس هذول بيجيهم glycosuria. طيب، ليه يجيهم glycosuria؟ هذه الميكانيزم اوف اكشن اوف ذا دراج اساسا. اوكي، طيب، بيقلل blood glucose level by انه هو يعمل glycosuria، انه the patient loses the glucose in the urine. طيب، حلو، رائع جدا. ايه هم الثلاثه medications اللي يهمونا في الصوديوم جلوكوز كوترانسبورتر inhibitors؟ هم الكاناجليفلوزين، داباجليفلوزين and امباجليفلوزين. ولو شايفين انه كلهم لوزن. اوكي، اللي هو فطيره لوزان. طيب، اوكي، اللي هو اللوزين. طيب، اوكي، فريمبر انه جليفلوزين، كاناجليفلوزين، داباجليفلوزين and امباجليفلوزينز، كل اللوزنز بقى هم فطيرة التفاح هذه الجميلة. اوكي، طيب، ليه مهمين الامباجليفلوزين، كاناجليفلوزين and داباجليفلوزين؟ طبعا انا on purpose I say دبة، هي داباجليفلوزين بس I say دبة. هقول ليه. طيب، هقول ليه. special consideration. اوكي، هذول الميديكيشنز مهمين جدا في الكارديو فاسكولار ديسيزز. لما يكون عند البيشنت atherosclerotic cardiovascular disease زي coronary artery disease. اوكي، لما يكون البيشنت عنده coronary artery disease these medications are helpful. اوكي، لما يكون البيشنت عنده heart failure دبة اللي هو داباجليفلوزين مهم. اوكي، لانه بيقلل الهارت فيلير ريليتد هوسبيتاليزيشن، يعني مريض الهارت فيلير
بيقل دخوله الى المستشفى وتنويمه في المستشفى بسبب الهارت فيلر لما بيكون يستخدم ايش؟ الداباجليفلوزن. اوكي، لما يكون دايابيتيك اوف كورس، لما يكون البيشنت عنده هارت فيلر بلس دايابيتيز، داباجليفلوزن از اميزنج لانه حيقلل الهوسبيتاليزيشن. طيب اوكي، ليه انا قلت داباجليفلوزن؟ لانه البيشنتس يا جماعه اللي عندهم هارت فيلر ايش بيجيهم؟ بيجيهم اديما. اوكي، بيحصل عندهم بريفرال اديما، ممكن حتى يحصل لهم اسايتس وياي، فدبه اسايتس اوبيسيتي وياي عشان تفتكروا الفلويد دبه. اوكي فاهمين؟ اوكي المهم، فداباجليفلوزن بينعطى ايش؟ بيكون كويس جدا لما يكون البيشنت عنده هارت فيلر لانه الداباجليفلوزن بيقلل الهوسبيتاليزيشن in those patients. طيب امباجليفلوزن the amazing medication empagliflozin. Empagliflozin proven to reduce the cardiovascular mortality. إذا if they ask you what SGL2 inhibitor بيقلل الكارديوفاسكولار mortality، أول حاجة تقولها هي الامباجليفلوزن. others maybe إنما اللي absolutely reduces the cardiovascular mortality هو empagliflozin. رائع. طيب كانجليفلوزن رائع جدا. كانجليفلوزن يبدا بحرف السي، وكلمه سي كي دي اللي هي كرونيك كدني ديسيز كمان تبدا بحرف السي. ليه؟ لانه يا جماعه الكانجليفلوزن مره كويس في الناس اللي عندهم سي كي، بروتين يوريك سي كي دي، بروتين يوريك سي كي دي. اوكي، those patients لو قلنا لك حتستخدم لهم ايش؟ what is GL2 inhibitor؟ حتقول كانجليفلوزن وياي. وبالتالي الخلاصه انه الاس جي ال 2 inhibitors اللي هم those three medications كويسين in two diseases: renal patients وcardiac patients. Okay, renal patients and cardiac patients empagliflozin, canagliflozin, dapagliflozin, lozin، فطيرة التفاح. طيب مرة كويس in those patients. اوكي، لو تبي تحفظ اشياء كويسه زياده تحفظ انه الامباجليفلوزن بيقلل المورتاليتي. اوكي، في الكارديوفاسكولار مورتاليتي امباجليفلوزن يقلل الكارديوفاسكولار مورتاليتي. كانجليفلوزن هو فور سي كي دي 3 بلس البومينيوريا. طبعا لما يكون الجي اف ار اقل، لما يكون الجي اف ار اكثر من 30. ليه؟ طبعا لانه لما يكون الجي اف ار اقل من 25 حتوقف ايش؟ الكانجليفلوزن. كانجليفلوزن should not be used in patients لما يكون عندهم الجي اف ار اقل من 25. اوكي حلو. طيب SGL2 inhibitors كمان بيعملوا weight loss. هل هذا كويس ولا bad؟ طبعا كويس. In diabetes patients, especially type 2 diabetes, we want the weight loss. Okay, we want the weight loss. إذا sulfonylurase والميجليتينايدز، sulfonylurase and meglitinides مش مرة كويسين لأنهم بيعملوا لي weight gain وكمان بيعملوا لي hypoglycemia. إنما SGL2 inhibitors كويسين جدا، كويسين قوي لأنه عندهم renal effect وعندهم cardiac effect وكمان بيعملوا للبيشنت weight loss. اوكي طيب رائع. لما بنتكلم عن side effects and contraindications، اوكي side effects هي weight loss، اوكي dehydration، UTI and vaginal fungal infections اللي هو مين؟ vaginal candidiasis or candidiasis، it depends how you pronounce it. وكمان ممكن يعملوا ايش؟ euglycemic DKA euglycemic DKA. يعني ايش؟ يا جماعه الناس اللي عندهم diabetic ketoacidosis بيكون عندهم hyperglycemia plus ketoacidosis صح؟ طيب في كاتيجوري اسمها euglycemic DKA، يعني البيشنت عندهم ketoacidosis انما the blood glucose level is normal. اوكي هذه الكاتيجوري احد اسباب هذه الكاتيجوري هي ال SGL2 inhibitors. ممكن يعملوا لي كذا. اوكي ممكن يعملوا لي ايش؟ euglycemic DKA. طيب